أهلا وسهلا بيكم في محاضرة جديدة من محاضرات سلسلة تعلم فيديوهات السبورة البيضاء الوايت بورد أنيميشن. والنهاردة هنتكلم عن حاجة مهمة جدا، يا ترى هي إيه؟ بصوا كده معايا. أول حاجة هنتكلم على إزاي نضيف الشخصية بطريقة احترافية، وإزاي نعمل عليها الحركات ونضبط إعدادات الشخصية بشكل احترافي. نبدأ بقى في الشرح العملي على طول عشان ما نتأخرش عليكم. طبعا إحنا المرة اللي فاتت اتعلمنا إزاي نضيف اللي هي السيمز اللي هي المشاهد الجاهزة. النهاردة هنتعلم بقى ازاي نتعامل مع الكاركتر الشخصيات. لو انت ضغطت عليها وجيت هنا على جنب هتلاقي الكاتيجوريز، هنا عبارة عن فئات. قلنا ماي لايبراري والبيزنس والكاجوال والترندي. تعالوا كده نضغط على بيزنس، هتلاقي هنا عندك مجموعة من الشخصيات. قلنا لو انت عايز تعرضها بشكل ملون هتضغط على دودلي ريمبو، بدل ما هي اوف هتخليها اون، هتلاقي عندك الشخصيات بدأت تبقى متلونة. طبعا انت بتختار الشخصية اللي انت محتاجها حسب طبيعة البرنامج بتاعك وحسب طبيعة المشروع اللي انت شغال عليه. طبعا عندك شخصيات كتيرة جدا. لو انت مش عايز تدور ممكن تكتب هنا في السيرش الشخصية اللي انت مثلا محتاجها. ممكن مثلا تكتب شخصية دكتور باللغة الإنجليزية وتقول له سيرش، هيبدأ يعمل السيرش هنا اهو. جاب لك هنا ايه؟ كل الشخصيات اللي هي واخد الدكتور في أشكال مختلفة، سواء ذكور أو إناث حسب ما أنت محتاج. ممكن تغير السيرش مثلا وتكتب وليكن هنا مثلا تيتشر معلم، وهتلاقي عندك الشخصيات كلها ايه. تضغط انتر هيجيلك ايه؟ ادي التيتشر المعلم اهو. تبدأ تختار الشخصية اللي انت ايه اللي انت محتاجها. طيب ممكن نختار مثلا شخص كده، عايزين نختار مثلا شخص يكون قاعد. نختار الشخص الراجل اللي بيقرا في الكتاب ده اهو، دبل كليك او سحب وافلات. تمام كده موجودة اهي. تبدأ تضغط على الحواف وممكن تكبرها او تصغرها زي ما انت ايه، زي ما انت حسب المشروع بتاعك. تمام كده. طيب لو محتاجين مثلا نضيف حاجة تانية مثلا بقى من الصور التوضيحية اللي هي بروبس، اضغط عليها وفي السيرش مثلا ممكن نكتب تشير اللي هو كرسي، ونبدأ نختار كرسي معين. مثلا ممكن نختار كرسي زي ده. تمام. انا هنا عايز اعمل مشهد واحد قاعد على كرسي وقدامه ايه؟ قدامه مكتب. تمام. طبعا الكرسي ده لو انت عايز تعمل له فليبد اللي هو انعكاس ممكن بالمنظر ده، والشخصية دي ممكن تعمل لها انعكاس بالمنظر ده عادي جدا وتحطها كده. طيب تعالوا نبدأ نشوف احنا محتاجين نجيب اللي هي ترابيزة اللي هي تيبل. هضغط على تيبل انتر، هيجيب لك هنا مكاتب بأشكال مختلفة. ممكن نختار أي مكتب احنا محتاجينه. طبعا دي كلها أشكال مختلفة للتيبل، خلاص بأشكال مختلفة أهي. فاحنا ممكن نختار مثلا مكتب زي ده كده، المكتب ده. تمام. طيب عايزين بقى ان احنا ايه؟ نبدأ ننسق المشهد بتاعنا ونشوف احنا نبدأ نظبطه ازاي. لو احنا عملنا فليب للكرسي ده كده، تمام، وهنيجي للمكتب ده نحاول عملنا له فليب ده اهو، وحطينا ايه؟ ادي الكرسي وقدامه المكتب. عايزين بقى نحط الراجل ده، وهنا بقى دي مميزات برنامج دودلي. هنيجي نحطه هنا. طبعا خد بالك من حاجة، هعمل له فليب الاول. تمام كده. طبعا هو هنا ايه؟ تحس ان هو جاي في الخلف خالص، صح كده؟ طب ما تيجي ممكن نقول له ايه هنا؟ اسحب اهو الراجل ده واقول له هنا بص كده حاجه اسمها send backward او هنا bring forward. هنقول له bring forward. تمام كده. يبقى انا عدت الترتيب بتاعهم. هجيب ده اهو كده، حطيت المكتب وادي الكرسي، وهجيب الراجل ده كده اهو. تمام كده. طيب لو انت بقى عايز تعمل بريفيو تشوف كده الشغل اللي انت عملته ده بيتعرض ازاي، هنضغط على البريفيو او ممكن شو بريفيو من هنا. تعالوا نجرب المره دي من الناحيه دي كده، وهقول له هنا اضغط على علامه التشغيل اهي، وهيبدا يرسم. رسم الكرسي، بعد كده هنا ايه؟ رسم الشخص قاعد، بعد كده رسم الترابيزه. لو انت عايز منطقيه العرض ممكن ترسم الكرسي وبعد كده المكتب وبعد كده تخلي اخر حاجه
الراجل. طب هنخليها ازاي؟ بص كده معايا، هنرجع لللاير هنا، هروح ساحب المكتب واخليها قبل الايه، بعد الكرسي مباشرة اهي. وتعالوا نعمل كده بريفيو مرة تانية. بص كده معايا اهو اللي حصل، الكرسي، بعد كده ادي الترابيزة اهو او المكتب، بعد كده رسم الشخص. تمام كده. وزي ما احنا قلنا بنتحدد في توقيت الرسمة ممكن عن طريق السحب والإفلات أو عن الديوريشن. هنا أبدأ أزود أو أنقص زي ما أنت إيه، زي ما أنت محتاج. تمام. طيب في حاجة هنا اسمها شو جريد، ميزتها بترسم لك زي رسم بيان عشان تبدأ أنت إيه، تظبط وتنسق الأشكال بحيث يبقى كلهم جايين بمحاذاة واحدة. تمام. فانت ممكن تحتاجها لو انت بتعمل حاجات بقى في تشرح مثلا معلم ماده الرياضيات او ماده العلوم او في اللغه العربيه، تبدا تعمل السطور دي وتبدا تحط عليها الاشكال بتاعتك، وبعد كده بتبدا تعمل لها هايد عادي جدا. خلاص نلغي وضع البريفيو ونبدا نشوف الشكل ده. طب انت ملاحظ حاجه هنا؟ ملاحظ حاجه، ملاحظين ان هنا الراجل جاي فوق المكتب، لا احنا عايزينها بقى يبقى منطقه العرض جاي فين؟ ورا المكتب على الكرسي. فتروح ضاغط على الصوره دي وهتقول له فين هنا بقى؟ برينج فورورد ولا سند باك؟ لا هتقول له سند باك. بص كده اهو، اصبح الراجل موجود على الكرسي وقدامه المكتب وبيقرا فيه كتاب. طبعا ممكن تضيف الحاجات اللي انت محتاجها بقى، اباجوره، تضيف اي حاجه في بقيه الايه، في بقيه الشاشه اللي قدامك. طبعا ممكن احط كمان بعض الصور او الرسومات التوضيحيه مره تانية. لو احنا بصينا هنا على المكتب هتلاقي مثلا عندك الاباجوره دي اهي. بص كده، تعالى كده نسحبها واحطها في المكان ده. بص كده معايا اهي، جت في المكان ده، ونبدا اعمل لها ايه، اصغرها شويه بحيث تكون موجوده في المكان ده. عايز انت تعمل لها فليبد وتخليها الناحيه التانية وتحطها هنا اللي هي تبقى على يمين الراجل ده هو قاعد عمال بيقرا، مفيش مشكله صح. ممكن تحط كمان حاجه تانية، ممكن تحط مثلا مروحه. تعالى كده نشوف اهي، عندك مثلا مروحه اهي، ممكن اخد مروحه وابدا احطها في المكان ده، وليكن حاجه زي كده، واحطها في المكان ده اهو. بص كده. طبعا انت ممكن عن طريق السحب والإفلات تكبرها وتخليها موجودة، والمشهد كله كده ايه عندك موجود اهو. تمام. طيب تعالوا بقى نعدل او نشوف بعض الحاجات الموجودة. نضغط على علامة Assist Setting. بص كده معايا هنا اهو، زي ما احنا قلنا هنا انت بتغير في الالوان بتاعتها، بتغير في درجة الشفافية، هنا وقت الرسمة، هنا اللي هي بتترسم رسم او لو في الفيد. هنا بقى في حاجة حلوة قوي، حاجة اسمها الساوند. الساوند هنا دي ميزة موجودة في دودلي، ممكن هو بيرسم في المروحة يعمل لك مثلا صوت مثلا زي ساوند افكت. لو احنا ضغطنا عليه كده اهو هيبدأ يجيب لك الساوند افكت الموجودة داخل البرنامج. اسمع كده وشوف. ممكن شوف حاجة تاني زي كده. طبعا انت هتبدأ خلاص تختار بقى الصوت المناسب. بص كده ممكن نختار حاجة زي كده اهو سيلكت. تمام. طبعا في المكان ده هو بيقول لك انت هتشغل الساوند افكت ده كام مرة مع الرسمة دي. ممكن تزود، بدل نخليها مثلا 3 اهي. طبعا هو ساعات بس البرنامج بيبقى تقيل شوية، واقول له ابلاي، وتعالى كده نعمل بريفيو المرة دي بقى بملء الشاشة. خد بالك اهو اللي بيحصل. اشتغلت مرتين. لو عاوز تشغلها مع اي حاجة تانية تقدر تشغلها مع اي حاجة ايه تانية، مفيش مشكلة. احنا ممكن مثلا هو بيرسم في الراجل ده، ممكن اخليه مثلا يجيب صوت مثلا وليكن الكتاب
او حاجة زي كده كأنه صوت الورق، ونبدأ ناخد الساوند اهو ونبدأ ندور على حاجة معينة. نشوف كده الصوت ده. ممكن اختار هو الصوت طبعا اللي هو الكيبورد، ممكن يعني يمشي مع الكتاب، واقول له ابلاي. بص كده معايا اهو، اسمع كده البريفيو. طبعا هنا عمل الصوت مرة واحدة لان احنا ايه ما قلنالوش كرر الحركة دي، فممكن اضغط عليها تاني اهو وابدأ بدل ما هي 1 ابدأ اخليها مثلا بص كده 5 مرات اهي، واعمل بريفيو. خدت بالك اهو، شوف الصوت اتكرر كم مرة هنا. تمام كده. طيب ممكن نعمل حاجة تانية كمان في المشهد بتاعنا، اللي هي ايه؟ بص كده معايا، لو انت شكل الايد مش عاجباك وانت بترسم الراجل ده، نغيرها ازاي؟ زي ما احنا قلنا هنا بضغط على اللي هي سين سيتنج، وابدا اضغط دي بدل ما هي قلنا اخليها اوف، هيبدا تتنشط معاك شكل الايد دي. فممكن نشوف هنا اشكال مختلفة للايد. طبعا دي هنا الريال هاند، وفي اللي هي الكرتون هاند. طبعا هنا واخد الايد الرايت، ممكن ترسم بالايد الشمال مفيش مشكلة. شوف انت الايد اللي انت ايه اللي انت محتاجها، ممكن تاخد حاجة زي كده اهي مفيش مشكلة عادي. خلاص الايد اللي هي ايه الليفت هاند، ونبدأ نرسم مثلا الايد دي كويسة اللي هو مختارها، واقول له ابلاي. تعال نعمل هنا بقى بريفيو ونشوف هنا ايه طريقة الرسم اختلفت ازاي. الايد هنا بدأت تختلف في الرسم. لو عايزين نلغي الالوان دي زي ما احنا قلنا بنقفل اللي هي ايه الرمبو، صح كده ولا لا؟ ممكن هنا على الراجل ده والسيتنج، ونبدأ الرمبو بدل ما هي اون اخليها اوف كده اهو. بص كده خلاص المكتب ده تضغط عليه هنا على السيتنجز، هتبدأ بدل ما الرمبو اون هتخليها اوف. نيجي للكرسي اللي ورا اهو، تضغط علامة السيتنجز هتخليها اوف. نيجي هنا للأباجورة هنخليها هنا بدل ما قلنا هنخليها اوف، واقول له ابلاي. نيجي للمروحة بدل ما هي الريمبو اون هنخليها الريمبو اوف، ونبدأ نعرض بريفيو للمشهد. تمام كده. طبعا دي كده احنا ايه حاولنا نوضح لحضراتكم ازاي ان احنا نبدأ نتعامل مع الشخصيات والصور التوضيحية بشكل مختلف، ونبدأ نغير في الألوان بتاعتها. ممكن أضيف عليها ساوند افكت في أماكن مختلفة وقت عرض الرسمة دي. وطبعا ده بنأكد تاني على اللي احنا شرحناه المرة اللي فاتت، وكمان لسه معانا محاضرة تانية في ازاي نتعامل مع. علشان كده احنا وصلنا للنهاية. إذا عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.